سيداتي انساتي ساداتي، كلنا بنسأل دلوقتي نفس السؤال: كيف ترعرع في وادينا الطيب هذا القدر من السفلة والأوغال؟ وقبل أن نقع في فخ الاستسهال ونلقي باللوم على المجموعة إياها اللي هي كل ما نتزنق نقوم جايبين سيرتهم، وكعاداتنا في هذه المنصة لازم نعرف الأسباب الحقيقية وراء الظواهر اللي بتحصل حوالينا، ومنها طبعا حاليا ظاهرة العنف المجتمعي اللي هي ماشية في البلد. مبدئيا احنا هنناقش النهارده العنف اللي هو بيصدر من الناس العادية زي حالاتي وحالاتك، مش هنتكلم عن الناس اللي هي واخدة الجريمة كأكل عيش وأسلوب حياة، ولا العنف اللي هو صادر من الصراعات الجماعية زي اللي بتحصل في الحروب وجرائم الحروب. الحقيقة في دراسة كبيرة أجريت على أكثر من 8600 شخص ونشرت في 2003 في مجلة الانتربيرسونال فايلنس. استنتجت الدراسة دي أن التعرض للعنف من الأهل أثناء الطفولة سواء مباشرة أو عن طريق مشاهدته ما بين الأب والأم هو تقريبا أهم الأسباب اللي مش بس بيخلي الأطفال دول يكونوا عنيفين لما يكبروا، ده اللي بان أكتر مع الذكور أو الميلز، لا ده بيخلي الأطفال كمان يكونوا أكثر عرضة للتحول لضحايا لعنف الآخرين، وده اللي بان أكتر مع الإناث أو الفيميلز. والعنف هنا لا يقتصر على العنف الجسدي فقط، ولكن يشمل أي نوع من أنواع ما يسمى بالتوكسيك ستريس، زي العنف أو الإهانة اللفظية أو انعدام التواصل ما بين الآباء والأبناء أو انعدام التواصل الاجتماعي بصفة عامة، أو حتى تكرار اللاود ارجيومنتس أو ما يسمى باللي هي الخناقات بقى اللي هي فيها زعيق ما بين الأب والأم اللي كلنا كنا بنتريق عليه. وللأسف الشديد العنف ده بيفضل مش متشخص في العديد من الحالات ولأوقات طويلة بسبب طبعا إنكار الضحايا أو خوفهم من التبليغ عن العنف ده تحت ضغط مجتمعي أو ديني من أي نوع، وكمان عشان الأدلة على حدوث هذا العنف بتبقى صعبة الإثبات شوية. ولكن السؤال اللي هيتبادر لذهن العديد من الأهالي وأنا منهم كنوع من أنواع الدفاع عن النفس وإن إحنا حلوين وأهالينا زي الفل وما فيش أي مشاكل والدراسات دي كلها أصلا أفورة ودلع غربي كده مغلف بالحداثة الفارغة، هو إن إزاي كتير من أبناء جيلنا اتضرب لما اتعدم العافية ومعظمنا في الآخر كبر وبقينا زي الفل ومش عنيفين ولا حاجة لا يا ريس. الحقيقة المؤسفة إن العنف عبارة عن تركة ولازم تتوزع في الآخر. ممكن ترجع تنفس العنف اللي انت تعرضت له ده على المجتمع زي الحوادث اللي شفناها مؤخرا، او على اولادك فيما يسمى بالسايكل اوف فايلنس او عجله العنف، اللي هو انت تعرضت للعنف فبتعرض ولادك للعنف، ولادك هيعرضوا ولادهم للعنف وهكذا، او تصدر العنف ده على نفسك. في صور كتير بقى منها انعدام الثقه في النفس والوسواس القهري والاكتئاب والقلق او حتى انخفاض المستوى الدراسي، وده اللي اثبتته دراسات كتير بتؤكد ان تاثير تعرض الاطفال للعنف مش بس بيقف عند تحولهم الى اشخاص عنيفين او ضحايا لما يكبروا، لا ده كمان بيفسر مشاكل نفسيه كتير زي اللي قلناها دي ناتجه من اسقاط العنف اللي تعرضت له وانت صغير على نفسك او ما يسمى بالسيلف انفليكتد فايلنس. وعلى فكره احد صور السيلف انفليكتد فايلنس ده هو الانتحار. بمناسبه فكره تركه العنف او الدين اللي لازم يتوزع ده، الدكتوره يوتا ليندرد والدكتور ايتزاك ليفاف في كتابهم فايلنس اند منتال هيلث او العنف والصحه النفسيه اتكلموا عن حاجه مهمه جدا جدا اسمها الانترجنريشنال ترانسميشن اوف فايلنس او انتقال العنف ما بين الاجيال المختلفه. قالوا ان الاطفال بصفه عامه بيعملوا كوبي او بيقلدوا تصرفات الناس اللي حواليهم، بالذات اللي ليهم مكانه او قداسه او وجاهه اجتماعيه زي الاب والام او كبير العيله او شيخ القبيله الى اخره. وبالتالي الطفل بيتكون عنده قناعه غالبا بتبقى بدون وعي ان التصرف ده طالما صادر من شخص ذو مكانه فهو بالتالي مش بس تصرف مقبول، لا ده كمان تصرف محمود او يشكر فاعله. ولذلك العقاب الجسدي للاطفال يمثل الارضيه الاساسيه لتبني وتشريع كافه انواع العنف اللي بيصدر من الاطفال دي لما يكبروا. طبعا مشكله كبيره زي مشكله العنف المجتمعي اكبر من ان تختزل في سبب واحد، ولا جدال ان الاعلام ليه دور كبير جدا جدا في نشر وتبني ثقافه العنف، ولكن اللي لازم نستوعبه ان من 150 سنه تقريبا ما كانش في اعلام، وكان ساعتها نسب انتشار العنف المجتمعي والاسري اكبر بكتير من دلوقتي. ايوه كل اللي احنا شايفينه دلوقتي ده يعتبر حاجه بسيطه جدا من اللي كان بيحصل زمان قبل بقى محمد رمضان وولاد سليم اللبانين والناس دي كلها، ولكن كان صعب الاطلاع عليه، ما كانش بينتشر بسهوله زي دلوقتي. يبقى عشان نتكلم بصوره عمليه وبعيدا بقى عن الولوله والتنظير ولوم الاخرين، الارضيه الاساسيه والسبب الرئيسي في انتشار العنف المجتمعي هو ما يحدث داخل بيوتنا. كيفيه التعاطي مع العنف وتقبله واعتباره جزء من التربيه المثاليه هو اللي هيحدد نوع البني ادم اللي طالع من جوه كل بيت. هل هيكون عنيف او مريض او ضحيه مستقبليه او هيكون مسالم وسوي نفسيا؟ طبعا انا عارف ان الموضوع صعب البلع جدا والايجو بتاعنا هيستمر في الالحاح علينا ان احنا زي الفل وكله تمام والعيب فيكم يا في حبايبكم انما احنا يا روحي علينا، ولكن للاسف هي دي الحقيقه المره، وهو ده افضل ما يمكن ان يقدمه لنا الايفيدنس بيزد ميديسن او الطب المبني على الدليل، واللي اتفقنا ان احنا هنعتمد عليه بشكل اساسي في البرنامج ده. طبعا الحلقه دي مش دعوه للثوره على الاهالي والنقم عليهم ولا فرصه بقى للسلبيه والرضا بتبني
تاني دور الضحية. بالعكس، احنا هنا النهاردة عشان نقول ان التغيير ممكن وسهل نبدأ فيه عن طريق النبذ المجتمعي الواسع للعنف الأسري وتقديم الدعم النفسي والطبي لضحايا العنف. واعتقد ان في جهود حكومية كبيرة لمواجهة العنف الأسري في بلدان عديدة، لكن الأهم هو تغيير نظرة المجتمع وعقليتنا في التعامل مع العنف الحادث داخل البيوت. في النهاية يعني يحضرني قول الإمام الشافعي: وليس الذئب يأكل لحم ذئب ويأكل بعضنا بعضا عيانا. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.